هي ملي تنقولوا عليها اكسبوزيسيون شنو خصو يكون فيها؟ خاصو يكون فيها تقديم على كاع لا سين على شنو غادي يطرا كما قلت لكم دابا كيهضر لينا على اوريديس الوغ كو اوريديس هي من الحوايج الاخرين اللي غيطراو في القصه. الحمد لله. ولكن تيدير لنا اكسبوزيسيون على كل شيء، يعني تيهضر لينا على كل شيء على القصه اون جينيرال. اكسبوزيسيون يعني كيهضر لنا على تو سكي دوا اريفي، يعني حتى داكشي اللي غيطرا من بعد حتى هو كيتهضر لينا عليه. فاش في ليكسبوزيسيون الا عاودتوا لو برولوج غتلقاو راه كيقول لكم تقريبا كل شيء، يعني كيفاش غتطور القصه. الحمد لله تنعتذر. وكيفاش غادي يديكلونشاو الاحداث وكيفاش غيديكلونشاو لي زاكسيون. هذه هي l'exposition. Il doit contenir les sémences de tout ce qui doit arriver. Tant pour l'action principale que pour les tant pour l'action principale يعني l'action يعني اكسيون يعني بحال قلنا الحركه ولا الفعل الاساسي اللي هو غادي ديكلونشي كاع داكشي، ولا لي زيبوزيتيك يعني اون سورت كيل نو نونتر aucun qu'il ne reste aucun acteur dans les actes suivants qui ne soit bien sûr connu par ceux dont l'a identifié dans ses premières séquences. يعني تيقول لك فاش كيدخل خصنا نهضروا على كل شيء ونهضروا حتى على لاكسيون برينسيبال، يعني بحال قلتي داك عرفتي نقول لكم بحالاش ملي كندخلوا شي فيلم ولا شي حاجه علاش كنعتمدوا على عامل الدهشه، ان فاش كيدخل داك المتفرج ولا في شي قصه ولا شي حاجه فاش كيبدا داك القارئ كنعتمدوا على عامل انه غادي كيكتشف، ما نجيوش في الاول نقولوا ليه كل شيء. يقدر ما يكملش القصه يقدر ما يكملش المسرحيه، ولكن هذه من خصائص التراجيدي انني فاش كيطلع هذاك لو برولوج لاسين وكيشوف الناس كيقول لهم راه شنو غيطرا وها شنو غيطرا في القصه وها هي لاكسيون ها اونتيغون شنو غدير واللي غيدي الاعدام ديالها، ومن بعد الاعدام ديالها يعني بحال تيقول ماشي تيخليك متفاجئ واش خيو غيسمح ليها واش اونتيغون غتعيش ولا ما غاديش تعيش. وهذا خطا واحد اخر لاحظته ان بعض التلاميذ كيقول لك لا راه ما عارفينش حنا اونتيغون واش ماتت. لا سي راه ماشي قضيه ما عارفينش واش ماتت ولا عاشت ولا كيفاش ماتت ولا راه حنا في الاول قالوا لنا غتموت. بحال قلت لك شوف انا غندير لك واحد المسرحيه وها المسرحيه شنو فيها وشنو فيها وشنو فيها، بغيت تجلس تفرج مرحبا بك، ما بغيتش تجلس سير في حالك. هذا هو لا تراجيدي، هادو من الخصائص ديال المميزه ديالها ان في الاول تنقول لك شنو غادي يطرا. يعني الناس اللي كيقراو اونتيغون وكيتسناو انهم ينبهروا ولا انه يندهشوا بشي حاجه اسمحوا لي راه ما كاين لا دهشه لا انبهار. علاش؟ لان القصه من الاول ديالها معروف كل شيء شنو غادي تهضر عليها حتى الاخر ديالها، لدرجه قال لك خاص لو برولوج اللي كيدخل في لا بروميير سين ما يخليش لينا شي بيرسوناج ولا شي اكت ما يقدموش لينا، يعني خصنا نبداو القصه وحنا عارفين كل شيء من طقطق حتى السلام عليكم، عارفين هذه شكون هي وهذا شنو الدور ديالو في القصه وباش غتسالي القصه وهذا شنو الدور ديالو في القصه وباش غيسالي. هذا هو الدور ديال ليكسبوزيسيون. Ou l'exposition, les spectateurs doivent connaître les personnages et les rapports entre eux, les lieux, l'époque et l'intrigue. والمتفرجين ولا حنا كقراء ديال اونتيغون خصنا نكونوا عارفين لي بيرسوناج وشنو هما العلاقات اللي بيناتهم، يعني شنو هي الروابط اللي كتجمعهم وشنو هما الاماكن وشنو هو العصر اللي مثلا فيه القصه وشنو هو الانتريغ، يعني شنو هو بحال الانتريغ هو اللي كيساوي ليليمون بيرتورباتور في الشيما ناراتيف، يعني الانتريغ شنو هو الداخل شنو هي الحاجه اللي غتدخل لينا على هذه القصه باش تخربق لينا داك الهدوء اللي قدموا لنا لو برولوغ. قلنا الناس راه كانوا عايشين كاينين ولكن شنو غيطرا وشنو غيطرا اللي غادي يخربق لهم الحياه ديالهم. من بعد ليكسبوزيسيون كيجي لو نو ولا العقده. هاد العقده كل واحد كيفاش عرفها، كاين اللي تيقول لك العقده كتكون في لا تراجيدي كتكون قبل من البدايه ديال القصه. دابا انا تنعتقد الناس اللي متبعين معايا غادي يفهموني شنو
لو نو كيكون قبل ما تبدا القصه، يعني العقده اللي غدير لنا المشكل في التراجيدي ديالنا كتكون متواجده قبل ما نبداو القصه. وهذا الشيء الا عقلتو الى رجعنا للقصه كيفاش بدات، راه فاش جات اونتيغون رجعات من بعد ما كانت مع باها اوديب ومات، ورجعت للمدينه ديال تيب، خلات فيها خوتها ورجعات، راه شنو لقات ايتيوكلو بولينيس تحاربوا اللي عطا الله عطا وماتوا بجوج، وكخيو صدر الحكم ديالو بان واحد يتدفن كبطل والاخر يبقى يتعفن حدا اسوار المدينه باش يبقى عبره لكل الخائنين. راه فاش جات اونتيغون لقات هذا الشيء اللي عطا الله عطاه. يعني حنا فاش دخلنا على القصه وهي معقده، بولينيس ميت، ماشي دخلنا القصه وعاد قالوا لنا لا راه خيو اصدر الحكم ديالو، لا حنا كنبداو القصه ديالنا باش اونتيغون راجعه من المحاوله الاولى ديال الدفن ديال خوها. يعني هذا هو لو نو، وهذه هي الخاصيه ديال العقده، ما كنتعرفوش عليها في القصه، كنتعرفوا عليها هاد لو نو كنتعرفوا عليه افون لو كومونسمون دو لاكسيون كون ديكري. يعني هذيك لاكسيون اللي كيدخل البرولوج باش يشرح لنا يقول لنا راه شنو غيطرا، وكخيوم دابا غادي يعيط على اونتيغون غادي يشدوها لي كاع وغيصدر الحكم ديالو. راه السبب في ذاك الحكم اللي تصدر على اونتيغون راه ديكلونشا قبل، يعني لو نو كاين عندنا قبل ما نبداو في القصه ديالنا. هادو باش الناس يفهموا علاش القصه ديالكم ديال اونتيغون كتبان لكم بحال قصه باديه من الوسط. هي راه ماشي، هي حقا هي يعني مواصله لعده قصص، ولكن هي بحد ذاتها راه كتلبي الخاصيات ولا كتخضع للخاصيات المميزه ديال لا تراجيدي. سافو دير ان هي اصلا تتخضع لواحد الحوايج اللي هي قوى منها. لا تراجيدي لو شيما ديالها قوى منها، يعني ما نجيوش حنا التراجيدي وندلو فيها نقول لك لا نبداو لك القصه من بولينيس مشى عيط على الاعداء وحاول ياخذ الحكم من عند خو، لا داك الشيء طرا ولا عطا الله عطا. كنبداو القصه ديالك والعقده راه سبقاتها قبل. هاد لو نو شنو الدور ديالو؟ هاد لو نو